بعبده والعافية وعلى نيتي أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا من الهدى والتقى والأخف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيدي ولدي أدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. كلنا حيث كنا يا عالم
عالم السر منا لا تكسب السدر عنا وعابنا وعفو عنا وكلنا حيث كنا يا ربي به المصطفى بلغ مقاصدنا Alhamdulillahi Rabbil Alamin, taqabbal minna wa qabbalna bisirril Fatiha.